وزي كفن تبع الموجة. نواصل معايا السيدة رشيدة النيفر المستشارة الإعلامية السابقة برئاسة الجمهورية. لرشيدة مرحبا بك. يعيشك ومرحبا بمستمعين موزايك FM. مرحبا بك انت وشكرا لك على قبول الدعوة. كنا ناخذ موقفك سيدة رشيدة من قرارات رئيس الجمهورية وتفعيل الفصل 80 يوم 25 جويلية. تفضل. اللجوء للتدابير الاستثنائية يعني كان فعلا يعني بصفة اضطرارية وليست اختيارية، وأنا نجم نأكده لأني طيلة المدة اللي كنت فيها موجودة كمستشارة لسيادة رئيس الجمهورية في الاتصال، هو ديما كان فعلا يستبعد اللجوء إلى التدابير الاستثنائية. لماذا؟ كانت مطروحة يعني الفكرة مدام رشيد؟ طبعا لأنه تقريبا يعني مدة العامين هذوما وصلنا لعديد المطبات، وصلنا إلى عديد من يعني الأفق، يعني انسداد الأفق، يعني هذا هو انسداد الأفق، وانسداد الأفق يعني بفعل فاعل، يعني بتعطيل سير دواليب الدولة. هذا هو أهم حاجة. هي وقت نقولوا علاش وصلنا للتدابير الاستثنائية، خاطر فما خطر بها ومعناتها مقترن بتعذر سير دواليب الدولة. فهنا تعطيل سير دواليب الدولة، ويعني وهو البرلمان تقريبا ما عادش يخدم، برلمان تقريبا ما عادش يخدم، ما عدا المصادقة على بعض اتفاقية القروض، ما عادش معناتها ما فماش تشريعات. الحكومة بيدها وصلت إلى حد كونه حتى في مواجهة الأزمة الصحية يعني ما عادش تخدم. فهذا الكل يعني تعطيل دواليب الدولة خلى فعلا رئيس الجمهورية، لأنه هو حامي الدستور وهو المؤتمن على الدولة، وفي نفس الوقت يعني هو يعني وقع انتخابه من طرف شريحة عريضة جدا، والشريحة هذه تحملوا المسؤولية. ففعلا كان في كل مرة تطرح المسألة، ولكن هو كان يستبعدها. من شكون تطرح المسألة جينيرالمون؟ من المستشارين معناها، وإلا في وسط طرحت في الشارع التونسي، طرحت من طرف عديد السياسيين. معناتها كانت هناك أصوات تنادي، هي الأصوات بتفعيل فصل 80، مش تفعيل، يناديوا بحل البرلمان، يناديوا بحل البرلمان معناتها فهم. ولكن في منزلة بين المنزلتين تفعيل الفصل 80، فمسألة مطروحة، ولكن دائما كان الرئيس يحاول باش يلقى مخرج، يحاول يعني باش كونه المختلف مؤسسة الدولة ترجع إلى نشاطها وإلى عملها. ولكن تقريبا كانت هناك استحالة، وهذه الاستحالة زاد دعمها كونه فما خوف بالحق على حياة التوانسة، بالحق على حياة التوانسة. معناتها وصلنا إلى وضع اختير برشا. نعم. فأظن أن اللجوء إلى التدابير الاستثنائية هي راهي ماهيش بدعة، والتدابير الاستثنائية موجودة في عديد من الدساتير، وحتى الدساتير التي لا تقرها فتم العمل بها. ودستور 1959 كان فيه نفس الفصل، فصل 46. اللي يختلف هو فقط كون الفصل 46 وقتها ما يحيلش على المحكمة الدستورية، لأنه ما كانتش محكمة دستورية، وجودها ما كانش مطروح. وكذا لأنه النظام السياسي مختلف، زاد نظام رئاسي وهذا نظام برلماني معدل. لا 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 لا, لا وجود محكمة دستورية ما عنده حتى علاقة بالنظام السياسي، بنوعية النظام السياسي. وجود محكمة دستورية يعني هي الإقرار بإمكانية وجود سلطة مضادة رقابة، ولكن النظام السياسي التونسي اللي توجد سواء في عهد بورقيبة أو في عهد بن علي كان يرفض وجود هذه السلطة المضادة هذيك، كان رفض قطعي للرقابة على دستورية القوانين. في إطار الكلام من 2011 الهيئة الوقتية
أنت قلت لي فيما يخص القرارات مدام رشيدة، قلت أنه القرارات هذه كانت منتظرة والوضع استثنائي فعلا، لأنه في أكثر من مرة تتسكر طريقة الحوار وسبل الحوار بين مختلف مؤسسات الدولة، وأصبحت فما حتى خوف على حياة التوانسة بسبب جائحة كورونا والانسداد السياسي. أنت قبل وقلت حتى الموضوع هذا متاع تفعيل الفصل 80 كان يتم الحديث فيه من طرف الناس خاطر يحبوا يتحل البرلمان، وفما زادة من طرف شريحة سياسية اللي تقول علاش لا احنا في حالة خطر دائم وعلى رئيس الجمهورية انه يفعل فصل 80. الشيء اللي تم الحديث فيه قبل، خاصة وقت اللي موقع ميدل ايست كان خرج وثيقة، سرب وثيقة تتحدث على هذا الانقلاب الدستوري. كنت انت زادة عندك مداخلة في البرنامج هذا مع زميلي ابو بكر بن عكاشة، وتحدثت في النقاط مختلفة وقلت انا انزه رئيس الجمهورية من حكاية الانقلاب الدستوري هذا، اللهم الدوائر متاعه معناها مستشارينه. وقلت ما هيش وثيقة لو كان غزر لها رئيس الجمهورية بصفته أستاذ يعطيها 2.5 على 20. وقلت زاد وأنه تواتر الحديث عن انقلاب دستوري في وسائل التواصل يهيئ الرأي العام لذلك ويخلق رأي عام يقبل بالانقلاب ويصور على أساس أنه الحل الوحيد لإنهاء التجربة الفاشلة وليأتي كمنقذ سواء كان شخص أو دولة أجنبية. قلت هذا كل الهدف منه القضاء على الحكم الديمقراطي في تونس. أي فعلا هذا قلته، لأنه الوثيقة التي سردت وهي يعني كانت راهو فيها كثير يعني من الخبث، كثير من الخبث التسريب هذا. هي شو تقول اللي معناتها اللي رئيس الجمهورية باش يحتجز رئيس الحكومة والبرلمان القصر والبرلمان باش يتم احتجازه، فهمت؟ وباش يعني يفعل الفصل 80. يعني يريد اللي هنا ثم فرق بين تفعيل الفصل 80 على أساس احترام ما جاء به الدستور وعدم اللجوء إلى عملية التنكيل وعملية الاعتقالات، وهذا اللي أكد عليه رئيس الجمهورية في مساء 25 جويلية. وفرق مع كونك أنت فعلا تقوم بعملية انقلاب وتعتقل مختلف السلطات وتجي تنصب نفسك أنت يعني صاحب كل السلطات. فما فرق كبير. راو اللي وقع نهار 25 جويلية في الليل ماهيش عملية انقلاب على الدستور، لا، هي عملية تطبيق للفصل 80 بحذافيره إلى حد كونه معناتها مثلا قلت أنا المطلب الجماهيري كونه حل البرلمان، ولكن رئيس الجمهورية يعرف اللي حل البرلمان هو خروج من نطاق الفصل 80، فهو إصدار أمر رئاسي بتعليق يعني تعليق فعالية البرلمان. لم يتم حل البرلمان. يعني هناك حرص شديد، وهذا اللي لازم نفهموه الكل، حرص شديد على احترام الدستور والشرعية الدستورية. علاش نقولوا علاش الناس ما تقول مش خايف رئيس الجمهورية؟ يعني انت بالنسبه ليك وقت اللي تم تسريب الوثيقه نكمل الفكره هذه، نجم اليوم الشعب وحتى الراي العام حتى الدول يقولوا مش خايف رئيس الجمهورية، تيهو الشعب الكل معاه، تيهو اخر يعني سبر للاراء يقول لك 85% من الشعب معاه، فماش خايف يا خويا ما 87 يا خويا ما حطهم في الحبس. لا هذه التمشي ليس هو تمشي قيس سعيد، ليس هو تمشي أستاذ القانون الدستوري قيس سعيد. هو حريص فعلا حريص عن أن يكون ذلك على أساس احترام الشرعية الدستورية، وأنا أؤكد ذلك. علاش احترام الشرعية الدستورية؟ الشرعية الدستورية خاطر هو شنو الدستور؟ هو الدستور جست نتفاعل معاك شويه مدام رشيده بعد اذنك. انت ما نشكش في امكانياتك القانونيه، خاصه وانت استاذه وغير، وتعرف وتعاملت مع السيد قيس سعيد ملي هو استاذ في الجامعه، وهذا الكل احنا نعرفوه، الناس على قليله قرينا في الجامعه. جست حبيت نفهم حاجه، لانه سيادتك انت شغلت خطه مهمه جدا وهي الاعلام في رئاسه الجمهوريه. وقت تسريب الوثيقه في ماي 2021 انت قلت اذا ثبت صحه الوثيقه فهذا يدل على ضعف مستشار
مستشاري رئيس الجمهورية، والحال أنه رئاسة الجمهورية اليوم بعد صدور القرارات وتفعيل الفصل 80 اليوم مرجع إشعاع لرئاسة الجمهورية، وخاصة من خلال صبر الآراء اللي يقول 87% اليوم تحظى به ثقة مازلت عندك الفكرة هذه متاع أنه فما ضعف في عند مستشاري رئيس الجمهورية؟ شو الإشعاع والخمسة هو إشعاع رئيس الجمهورية. نعم. أنا أفرق بين رئيس الجمهورية ويعني الإشعاع الذي يتمتع به واللي هو يعني نتيجة الحكمة متاع رئيس الجمهورية. يعني هناك حكمة إنساجات في استعمال يعني الآليات القانونية التي لديه. يعني فما برشا قاعدوا يتندروا فين ما صواريخ ودي باش تخرج على منصات لا لأنه فما استعمال يعني للآليات ولكن استعمال بحكمة. الفريق الذي يشتغل في رئاسة الجمهورية والذي نعرفوا اللي هو فريق ضعيف. يعني توا أنت اليوم كي تجي تشوف عدد المستشارين فأنت توا تحصيهم تلقاهم 6 مستشارين. هل يعقل أن يعني هذا المشروع الضخم وهذا العمل بهذه الكثافة يكون يعني 6 مستشارين؟ هناك ضعف ولا بد من تلافيه يعني لابد من تلافيه. ولكن على اعتبارك مختصة في الإعلام زادة وفي التواصل السياسي وغيره، شنو اللي ينقص المستشارين حتى يكون بالفعل إشعاعهم ولا قدرتهم على تحمل هذا الوضع وهذه القرارات المهمة وهذا الإشعاع اللي يحظى به رئيس الجمهورية؟ لابد من دعم الفريق، مش معقول. لابد من دعم الفريق. وقت انت تلقى يعني في البيت الابيض 4000 مستشار، احنا نقولوا تونس مانيش نخدموا 4000 مستشار، ولكن لابد من عشرات المستشارين لانه فعلا. ولكن هذا لا يمنع من ان معناتها فعلا يعني اللي يعني تمشي رئيس الجمهوريه هو هذا المطلوب اليوم في الدقيقه هذه. ومطلوب لا فقط لأنه فعلا فما خطر دائم وحياة التوانسة معرضة للخطر، لكن في المقابل زيادة هو حقنا للدماء. لأنه فما شكون قال هذه القرار اللي خذاه رئيس قيس سعيد هو حتى حما به النهضة، لأن احنا وصلنا في وقت من الأوقات حرق مقرات النهضة. فيعني حتى في الجانب الآخر بالفعل. هو حقنا للدماء ويعني وضع حد للعنف اللي كان ربما يهدد البلاد زيادة يهدد البلاد. وعلاش العنف؟ وقت اللي الناس تحس اللي فما طريق وفوق مسدودة، فما أنت ما تنجمش تعرف شنو تكون ردة الفعل. فأنا نقول اليوم التدابير الاستثنائية هي يعني حماية لأرواح التونسيين ضد جائحة الكوفيد، ولكن أيضا حماية ووضع حد للاحتقان السياسي الذي ينجم يولد عنه العنف. هو بنظرة صغيرة للفيسبوك تفهم اللي الناس مش محتقنة كان على حركة النهضة فقط، ما حتى على ائتلاف الكرامة. معناها برشا ناس طبعا أنا ذكرت حركة النهضة ولكن يعني فعلا تم احتقان. والاحتقان هذايا يعني رجعنا ل 13 جانفي 2011. ريت كيفاه أنا نمثل اليوم اللي نعيشه فيه هو مرحلة انتقالية جديدة. نعم. احنا اليوم دخلنا لمرحلة انتقالية جديدة. فما حتى شكون وصفها، انا نحب ديما نستعمل كلام الناس اكثر منه توصيف السياسيين ولا غيره. فما حتى اللي يقول كذا اول فرحة فرحناها بعد فرحة الثورة لانه كانها تحل بيبان متاع تصحيح مسار، متاع اصلاح، متاع اخلاق اكثر للوضع السياسي وللعلاقات بين الاحزاب، وتتنحى على جنبك فكرة التكامبين وانت قديش تعطيني من بلاصة وكتابة دولة وانت يعطيني وزارة وانت اللي تقول فيه. بالتالي اخرج للشارع على يمات وشوف الناس قديش فرحانة. شحنة من الأمل حتى في التعامل مع بعضها، وكأن احنا توا في 14 جانفي. وانا علاش هو ذا كل خاطر يعني تمت مصادرة المسار الانتقالي. انا نعتبر اللي تمت مصادرة المسار الانتقالي بمعناتها ادخالنا في ديمقراطية الواجهة، الديمقراطية التقنية. كأنه أعمل انتخابات والانتخابات هذيك يعلم بها ربي كيفاش وقعت وطلع وبعد أكهو معناتها أكهو هذاك هو. ليه باش هي الديمقراطية؟ الديمقراطية ماهيش فقط انتخابات وانتخابات يعني نعم. ماهيش مسنودة
لقيم، لازم تكون مسنودة لقيم، ولازمها تاخذ بعين الاعتبار المصلحة العامة. بالتالي اللحظة هذه مدام رشيدة هي لحظة مفصلية في حياة التوانسة، ولحظة مفصلية عند النخبة السياسية، وخاصة زادة عند رئاسة الجمهورية. وانت كنت تتحدث وتقول بمعرفتك بالسيد قيس سعيد إن كان كأستاذ ولا بعد كي خدمت معاه كرئيس للجمهورية، تقول وأنه هذه قدرته هو وحكمته هو على الاختيار، وحكمته على اختيار الفصل وطريقة تفعيله، وحتى أنه اختار عملية التجميد لمدة 30 يوما. بالتالي أنت حسب رأيك شنو اللي نجم يمشي اليوم، على اعتبارك قلت يلزم يكون عنده أكثر مستشارين وخدمة أكثر باش يكونوا في مستوى اللحظة التاريخية والفارقة في تاريخ الانتقال الديمقراطي في تونس؟ شنو النقاط اللي يلزم العمل عليها، خاصة وأنه اليوم فما حديث على تركيبة حكومة لليوم ما وصلتش، ولليوم ما نعرفوش رئيسها شكون ولا شنو النقاط اللي باش تخدم عليهم. مختلف المجتمع المدني واللي خاصة اللي تقابلوا مع رئاسة الجمهورية وحتى الأحزاب السياسية اللي ما يقابلهمش يعتبروا أنه يلزم تكون فما خارطة طريق يجب العمل عليها. ثم كيف سيكون المشهد بعد 30 يوم هذوما اللي موجودين في هذا هو خارطة الطريق 30 يوم. شنو ينجم نبدأ بالسؤال الأول. قلت يعني مسألة يعني عمل الرئاسة ومدى قدرتها على مواكبة القرارات هذه الهامة اللي خذاها رئيس الجمهورية استجابة لمطالب الشعب. يعني هنا راهي مش شعبوية. تو أنا نعرف من بعد باش يدخل زياد كريشان على الخط ويقول شعبوية، مش موجود اليوم زياد كريشان. أي باهي ما لم نعرف اليوم. لا خذ راحتك تفضل. ما حتى زياد راهو فكره نعرف شعبوية يعني استجابت للشعب. يعني هذه هي عندك شعب سوق. أنا نرى بعد باش نجاوبك فيها على الأسئلة نتاعك اللي هي مهمة. راهو شوف عندك في لحظة ما شعب وصل إلى درجة من الوعي. هذه يعني اللحظة الفارقة. أنا نعتبر أن فعلا أنا راني تو نحس لحمي قشعر وقت نحكي على الشباب سورتو التونسي اللي نزل للشارع نهار 25. فوصل إلى درجة من الوعي اللي هو يعتبر اللي اليوم لابد أننا يعني ننتقل إلى مرحلة جديدة. فماش ما عادش فيها. واستجابة رئيس منتخب يعني لهذا المطلب. احنا بحاجه يعني لشنو توا غران دو كلزم 3. خلينا نجيو. قلت الامكانيات. انا نعتبر اليوم وهذه دعوه نوجهها كل التوانسه اللي معناتها متفقين مع التوجه متاع الرئيس الجمهوريه، الكلهم يوليوا مستشارين لقيس سعيد، والكلهم يتجندوا من أجل إنجاح المرحلة الانتقالية الثانية. يتجندوا بتقديم المقترحات، يتجندوا بالتفسير. سعيد شوية الحقيقة، خاطر أحيانا نراو الشعب تهزوا العاطفة أكثر منه الموضوعية. معناها الشعب كان تسمع يقول حطهم في الحبس، كان لازم 217 حطهم يسيرش في الحبس مثلا. فبالتالي الأرجح أنه معناها أنت كمستشارة أعطيني أنت آرائك أفكارك تركيبة الحكومة كيفاش، خريطة الطريق 30 يوم بعدهم شنو ينجم يصير. تفضل. بيسان. لا أنت قلت لي الدعم، أنا يظهر لي لابد من الدعم، ولكن الدعم موجود. التوانسة من نهار الإعلان على القرارات خارج. لا مش كافي. لابد من مساندة نقدية، لابد من بلورة تصورات معناتها يعني لابد من بلورة تصورات والدخول يعني في نقاشات. طيب. فهذا الواحد. فأنت تقول لي خريطة الطريق. شوف خريطة الطريق اليوم لابد من مواجهة الخطر الداهم. شنو هو الخطر الداهم؟ الأزمة الصحية. وهنا فما قاعة عمليات تبعثت بقيادة موحدة، وأنا أبارك هذا التوجه. معناتها هذا أبارك التوجه كون اليوم أصبحت هناك قاعة عمليات وتنسيق بين مختلف المتدخلين فيما يتعلق بالأزمة الصحية. هذه مهمة جدا. وتسريع في التلقي هذه واضح. ومعناتها التركيز يعني البنية التحتية الصحية حتى ولو يعني كانت بالإمكانيات الموجودة. فهذا وأيضا هناك أيضا أزمة اقتصادية. فلابد اليوم أزمة اقتصادية هذه لابد من يعني يعني نعملوا على قدراتنا الذاتية. وهنا أنا أرى اللي الدعوة اللي وجهها رئيس الجمهورية للتجار باش يساهموا في رفع
القدره الشرائيه بتخفيض الاسعار، راهي دعوه ما خذتش حظها في الاعلام. يعني هنا انا نحب نعرف اليوم قداش من تاجر هو يعني عنده حس وطني وينخرط في هذه الدعوه. ايضا كيف مساله يعني الصلح الجزائي هي ايضا لابد ان يعني هذه لمواجهه الازمه الاقتصاديه، باش ما نبداوش يعني احنا كيفاش يقولوها، ما نبداوش يعني رهينه في يد طيب. يعني القوات الماليه الدوليه. نعم. نوع من الاستقلاليه، ولكن ما يعنيش باش نستغناو احنا على الدعم الدولي، وباش نجموا نعملوا على الدعم الدولي لابد من توضيح تونس. راهي تونس ما ولاتش ديكتاتوريه، تونس راهي ما سالش فيها الدم اليوم. تونس بالعكس، تونس ما زالت ديمقراطيه، ولكنها ديمقراطيه الموقف نتاع البلدان، مختلف البلدان والموقف الدولي من الوضع في تونس كان واضح، معناها انه سنتابع ولهذا شأن داخلي واللي ماهوش معناها انقلاب ولا ان كوديتا. دايوغ السؤال، وانا معناها باعتباري كنت موجوده في تغطيه لا أكثر لا أقل باعتبار مهنتي، السؤال الأول يوم 26 جويلية صباحا كان انقلاب ولا لا؟ أغلب النخب تتحدث اللي يقولك انقلاب، ولكن واللي يقولك نعم هو انقلاب 100% وغيره. اليوم نقزناها الحكايه هذيك، ما عادش هذا السؤال المطروح من نهار 26 جويلية. السؤال المطروح ماذا بعد هذه القرارات، وين ماشيين انا عندي سؤال نحب نختم به معاك بعد اذنك رشيدة. نقطه مهمه جدا على اعتبارك انت تعرف السيد رئيس الجمهوريه ديما معك حلوره ولا غالب مرحبا جميل جدا بالفعل. معناها انت تعرف السيد رئيس الجمهوريه ملي في الجامعه وتعرف زاده وهو رئيس جمهوريه. تعتبر انه لفات اليوم اللي قابل المجتمع المدني والمنظمات الوطنيه وكأنه ماهوش ماشي في خيار يقابل الأحزاب السياسية؟ والله ايش باش نقول لك، سؤال مهم جدا. يعني الأحزاب السياسية هذه يعني المسألة تطرح انت المقابلة شنو كيفاش نقولوا، شنو الميساج، شنو هي الرساله اللي باش تعطيها؟ لانه هذا هو كي قابل المجتمع المدني وقابل الاتحاد العام التونسي للشغل فما ميساج، راه فما رساله. ما تخافوش على الحريات، تطمنوا، انا فوالا رجال اعمال شغالين في النهوض يعني بالوضع الاقتصادي والاجتماعي، هذا هو. فالرساله، فأنا أظن أن يعني الرسالة للأحزاب السياسية ما زالت سوف تأتي رسالة للأحزاب السياسية، مش مربوطة هذه، مربوطة إحنا اليوم شنو أنت وفي نفس ولكن أغلب الأحزاب السياسية لحد الآن الكلها ماشية مع تماشي رئيس الجمهورية إلا حركة النهضة تقريبا وائتلاف الكرامة، معناها تقريبا أغلب الأحزاب ماشية في موقف مساندة لرئيس الجمهورية. راهي مش مسألة معايا ولا ضدي، هو راو أنا وأنا نشهد كيف في كل مرة يعني كان الرئيس كي يستدعى كل الأحزاب السياسية، فما كان هناك شكون رافض ما يحبش يقابل ما يجيش، فهمت، ويعاود يستدعاه مرة أخرى ومش لازم يسميه شكون، فهمت. فهو مش المشكلة معايا ولا ضدي، مشكلة شنو اليوم الرسالة للأحزاب السياسية. الرسالة للأحزاب السياسية اليوم لازمها تكون بعلاقة فعلا ماذا بعد رفع الخطر الداهم. يعني عندنا الخطر الداهم أنا نقول وهو اقتصادي اجتماعي وصحي، فماذا بعد الخطر الداهم؟ نعم. ماذا سوف تكون باش تكون خريطة الطريق؟ هل أننا سوف نفكر في يعني ترى أنه باش يقابل الأحزاب السياسية؟ وارد، ولكن يمكن يكون مرتبط. تعرف باش ترتفع عملية الخطر الدائر ولا باش يرفع هذا الخطر الدائم تقعد السلطة التقديرية لرئيس الجمهورية يقول أنا مازال بالنسبة لي الخطر موجود، خلينا نزيدوا نمدوا ومن بعد نزيدوا نمدوا. طبعا شو راهو هذه هو الدستور يقول لك 30 يوم، وهذه 30 يوم قابلة للتمديد. طيب. هذا موجود وارد. وطبعا احنا ما نجموش نسبقوا الاحداث توا، احنا ماذا بينا في 30 يوم يتلقحوا نصف التوانسه، وماذا بينا في 30 يوم يتحسن الوضع الصحي والاقتصادي، ماذا بينا فمن بعد شنو يولي مطروح؟ يولي مطروح هو التفكير في إعادة تنظيم. طيب. إعادة تنظيم السلطة، لأنه كي نقولوا مرحلة انتقالية جديدة، فهذه المرحلة الانتقالية لازم زادة تكون يقترن بها
التفكير في إعادة تنظيم السلطة. واضح اللي اليوم الطريقة، وهذه سوف أختم بهذا، يعني تنظيم السلطة كما تم تصوره في دستور 2014 هو تنظيم لا يسمح بالديمقراطية. احنا شو عملنا؟ انتقلنا من حكم رئاسي مشوه استبدادي إلى تفتيت للسلطة. نظام برلماني مشوه. واضح جدا. تركيز كل السلطات مش في البرلمان. المرة الجاية لازم تكون بحذانا في الاستوديو سيدة رشيدة النيفر باش نتحدثوا في هذه النقاط وأكثر منها وبأكثر تحليل. نشكرك برشا مدام رشيدة النيفر، المستشارة الإعلامية السابقة برئاسة الجمهورية، على حضوركم معنا على كل هذه التوضيحات.